ناخذوا ال poulet نتاعنا. Voilà، donc عندنا ال poulet نتاعنا، عندنا aussi ال farce هنا، ال farce. Très bien. ريغوتا، شوية تون وشوية معدنوس، donc وسبناخ. باهي. حاضر. Donc نحطوا ال farce نتاعنا في وسط ال poulet ونروليو هكا ولا شيف؟ اي، باش نرولوه هنا. لحمة التن donc مانيش باش نرولوه، باش نخليه كيما هو. كيما هو. لكن فما حاجة، donc هنا باش نعملوا un blanc d'œuf. Voilà، blanc d'œuf عندنا باش نستعملوا machine Schneider donc. Très bien. Voilà، donc باش نطلعوها en neige. نطلعوها en neige ونحطوها فوق منها ونطيبوها direct. وعلاش شيف؟ Donc هو باش يعطي astuce نتاع شيف، voilà، وحابب تعطي منظر حلو برشا، donc en neige يبدا. Donc عندنا الابيض نتاع العظم. الابيض نتاع العظم تاعنا. ونركضوه. Voilà. En neige. Voilà. Très bien. حاضر باش. حاضر كالعادة. السهلة Schneider، voilà. ناخذ مقيرفة. Voilà. والله astuce هذه ما نعرفهاش شيف انا اول مرة. هذه حاجة باهية برشا، شوفوها، donc باش نحطو لهنا. نجمو زاد تزيدو فوق. Voilà، donc باش تعطيك منظر حلو بعد. Très bien. Donc حاجة حلوة برشا. وندخلوها لل four. لل four. Donc l'assiette نتاعنا تستحمل السخانة. ايه. نجمو نحطوها directement في ال four. في ال four، voilà. نعملو une sauce légère. بالجودينا plus، باش نعملو جودينا plus على ال poêle نتاعنا. D'accord. نعملو صوص للحمة الطن. باهي، باش تولي لنا plus tendre هكا ولا شيف؟ باهي. تعطينا un test بنين برشا. Donc نستحقوا الجولدينا plus. Voilà. اللي هي sans cholestérol et Donc لهنا شربتنا فيها des vitamines وال oméga 3. وكالعادة أروى نذكروا اللي جولدينا plus منصوح بها من الجمعية التونسية لعلوم التغذية. Très bien. هاي شيف. Voilà، donc باش ناخذ شوية جولدينا plus. Voilà. Donc الجولدينا plus باش نذوبوها، باش نزيدوها شوية نشا، donc مغرفه تاع قهوة نشا، باش نزيدوها شوية حليب، donc باش نعملوا une sauce blanche légère. D'accord. Voilà، نفوحوها شوية زعتر، و donc باش نخلوها لل dressage نتاع لحمه الطن. باهي، parfait.